أنا رنا. مرحبا أنا لينا. اليوم فكرة التحدي هي إنه مثلا شلت ورقة طلع لي فيها حرف الألف. فيها تعطيها 3 كلمات. ثلاثة لازم يبدأ فيهم حرف الألف. 3 كلمات يبدأ فيهم حرف الألف. هلا أنا لازم أبلش. حرف الفاء. كلمتين. يلا. فراشة. يلا. فيل. ليش اشتري؟ آلته فيل. فينا آلته. فراشة وفيل. هاي طلع لي حرف الفاء. فراشة وفيل. صار. يلا دورك. الحمد لله حظي 2. لا حرف الواو كلمة واحدة. ودي نعرفه. يا ريتني مثلك. حرف جيم. الجيم. شوفوا رقم 1 انه كلمة واحدة. جمل. جمل. اي صح. الحمد لله 1. ما بدي لا 3 ولا 4. كأنه 4. يد. يد. يمين. بس يمين خطأ. يمين خطأ. يمين بلا يمين خطأ. لا يا بلا خطأ. بلا رجعي ايديهم بس يمين خطأ. يد. يمين. يسرى. صح. بلك كلمة. يارا. صح. بل كلمة واحدة. خلص. لا 3. هون حط لي 4. قلتي. يوران. يلا خلاص. يمنى. يمين يمنى. ألف. 3 كلمات. شوفوا. باري 3 كلمات. إسراء. أسماء. أرنب. لا راح أغير كلمة أسماء. ايش كنت بدي أقول؟ أدعو لعمك. أنا أدعو لعمك أسد. أدعو لعمك أسد. يا الله. جيت لأقول. يلا. جيت لأقول أيال. عزيران. تبوت. سين. سين كلمتين. سمكة. تاني مرة بتعملي هيك. إلا لا. سمكة. طبوط. سمكة واسنان. خلاص. اسنان. ايه. اسنان. ما لقيت الا ايه. كلمة اسنان. ايه ما لقيت غير. هلا خلص. ما لا تنسوا اللايك والاشتراك لا. والتعليق. لسه في كمان. باي. لسه في كمان. قول. دوري. ستة ما شاء الله. بصم. باء. مثل شوي طلع لي الباء. بق. لا تقوله. برتقال. بطة. دورك. أي آخر واحدة. كأنه حرف القاف. 3 3 كلمات. أنا 4. قرآن. يلا اسرعي. قاسم. ولا ولا خلصنا اللايك. ولا خلصنا الفيديو. لا تنسوا اللايك والاشتراك والتعليق. باي.